السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي اللي ديالي ستو حكيمة. نتمنى يكونوا لي فيديو ديالي كيعجبوكم، وتنشكر المتتبعين ديالي القدام والناس اللي انخرطوا معايا جداد، ونتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. واليوم ان شاء الله غادي نقترح عليكم غاتو دي سباتشيتو بريزيليان. لهاد الغاتو كنحتاجو 3 ديال البيض باش نديرو لا جينوازيه الاولى. القاعده ديال الكاطو كنحتاجو فيها 3 ديال البيض كامل، 70 غرام ديال السكر، وواحد الخنشه ديال الفاني، 50 غرام ديال الفارينه، و25 غرام ديال الكاكاو اللي تيكون مسوس ما فيش سكر. اول حاجه كنضربوا البيض مع السكر حتى كيتضاعف الفوليوم ديالو. الطريقه ديال الجينواز اللي معروفه كلشي راه كيعرف يصايبها، يعني تنديروا السكر والبيض وكنبقاو نضربوهم حتى تيضاعف الحجم ديالهم، وكنزيدوا عليهم الطحين والكاكاو اللي غربلنا باش ما يبقاوش فيه ديك لي غرومو، ما يكونوش ديك الكويرات ديال الطحين ولا ديال الكاكاو. تنخلطو مزيان بلا ما نطيحوا السكر والبيض اللي ضربنا. تنحاولوا غير ندورو نهزو من التحت الفوق بالسباتول كيف ما كتشوفوا في الفيديو حتى تينسجم كل شيء الخليط كله. كنكونوا سخنا الفران 180 درجه وجدناه، تنستمروا حتى كنخلطوا الخليط مزيان كيف ما كتشوفوا في الفيديو. تنكونوا وجدنا المول ديالنا، درنا ليه الزبده والطحين وكنصبوا فيه الخليط. انا هذا المول هذا تيعجبني كيف ما غادي تشوفوا في الاخر ديال الفيديو، فاش نقطعوا ديك الطريف تيجي داك المنظر ديال لو غولياف بحال شي زويوقه هكايا. يمكن لكم تستعملوا مول عادي مطلوق، انا غير جاتني الفكره ديال نستعمل هذا المول هذا على قبل داك المنظر تيجي زويون، ولكم الاختيار. كنسرحوا العجينه ديالنا في المول وكنديروها في الفران من 20 دقيقه حتى من 15 ل 20 دقيقه، ما كتديش الوقت بزاف. الوقت ديال لاجينواز راه معروف. ملي تيكون الكيك ديالنا تيوجد تيطيب، تنوجدوا السيرو اللي غادي نسقيو به. لهاد السيرو هذا استعملت 150 مليلتر ديال الحليب، 50 مليلتر ديال الماء، معلقه ديال الكاوبيل اولا الكاكاو بودغ اللي تيكون حلو، 2 المعالق ديال الكافي سوليبل القهوه سريعه الذوبان، واحد الخنيشه ديال الفاني. وكنديروا كلشي على البوطه حتى تيغلى مزيان وتنخليوه يبرد. تنخليوه يبرد باش ملي تيخرج الكيك ديال الكاطو ديالنا جينواز ديالنا تطيب، تيخص يكون هذاك لو سيرو بارد والكاطو ديالنا سخون ولا العكس. وتنسقيوه كنسقيوه حتى وتنخليوه يشرب داك السيرو هذاك، تيجي الكاطو ديالنا رطب وفازق مزيان وبنين. داك السيرو اللي استعملنا فيه القهوه والكاكاو والحليب تيجي رائع، كيزيد البنه لداك الكاطو بريزيليان ديالنا. تنسقيوه مزيان، تنحاولوا نتكوه بشي حاجه باش يتشرب السيرو، وتنمروا باش نصاوبوا لا كريم ديال لاموس ديال الشكلاط. هاد لاموس انا استعملت فيها لا كريم فريش 200 مليلتر، وزدت عليها 100 مليلتر ديال الحليب، وزدت عليها ساشي ديال لا كريم شونتيي اللي كتكون بودغ، وكنت دوبت 140 غرام ديال الشوكولا في البان ماغي. اول حاجه كنطربوا الحليب ولا كريم فريش ولا كريم شونتيي بودغ، تنطلعوهم حتى كيطلعوا، تيكون الشكلاط ديالنا ذوبناه وخليناه يدفى، ما خصوش يكون سخون سينو غادي يطيح لينا لا كريم. تيخصو يكون دفى. تنحتفظ واحد شويه باش غنزوق به.
المهم تنستمروا حتى كنطلعوا لا كريم ديالنا. كيف ما كتشوفوا راه كطلع دغيا دغيا. زدت معها شونتيي لان انا ما عنديش الوقت باش نخلي عاد الكيك ديالي الكاطو ديالي يبات عاد نقدمه لكم. زدت لا شونتيي باش كتجي واقفه كتوقف دغيا دغيا. الوغ تنزيد عليها الشوكولات دايب ودافي اللي ما بقاش سخون، وكنكون حتى واحد شويه كيف ما قلت لكم باش نزوق به الكاطو ديالي. تنخلط مزيان حتى كينسجم لينا الشوكولات مع لا كريم ديالنا اللي وجدنا. تنخلطو تنكملو بلا سباتول باش يتخلط كامل ينسجم كامل مع الشوكولات. الشوكولات تيبقى اختياري، انا استعملت قبل تيعجبني الذوق ديالو. يمكن لكم تستعملوا الشوكولا الاخر، المهم هو القدر. يعني احترموا غير القدر، ما سينو الشوكولا تيبقى لكم الاختيار. تنصبوا على وجه الكاطو وكنقادو مزيان، كنحاولوا نقادو بسباتول ولا بشي حاجه. تنقادو مزيان الوجه ديال الكاطو ديالنا، نساويوه مزيان. طريقه سهله ولكن كيجي رائع. نتمنى تجربوا هاد الوصفه هذه وتخليو لي التعاليق ديالكم. تيجي بنين. تيزيد يبنوا داك السيرو اللي فزقنا به الكاطو، ولا كريم حتى هي بنينه. والمهم نتمنى تجربوا هاد الوصفه هذه وردوا عليا الخبر. وصفه رائعه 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 بمعنى الكلمه. كنبقاو نقادو الوجه الكاطو ديالنا حتى كيتساوى مزيان. تنجيبو ديك شويه ديال الشكلاط اللي خليت درتو انا في خنيشه صغيره، وتندير الخطيطات ديالنا بحال الشكل ديال الديكور ديال الميلفوي. الديكور معروف كلشي كيعرف يصاوبو. تديروا خطوط عشوائيه. وتنشدو عويد ونديرو به خطوط في هذا الشكل هذا في هذا لو سونس. وخص يكون يعني خصنا نديرو هاد العمليه دغيا دغيا لان الكاطو دغيا الشكلاط دغيا تيبس. وعاود السونس الاخر العكس ديال الاتجاه الاولاني، وتندير نخليوه يبرد. هو تيخصو ساعتين باش تيشد راسو. هو هذا الشكل ديالو النهائي كيفاش تيجي رائع وبنين قالبا ومضمونا. نتمنى تجربوا هذه الوصفه هذه، وتنشكركم على التتبع ديالكم وعلى الخيرات ديالكم. اللي ما انخرطش معايا ينخرط معايا، وخلي لي اللايكات وخلي لي تعاليق زوينه. ونتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال. خليتكم على خير، والى فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه.